قال لك اسيدي واحد جوج عيالات داروا واحد الكسيده بالطوموبيلات، الاولى عندها داسيا والثانية عندها الرانج روفير. هذيك مولات الداسيا عيطت لراجلها وقالت له الو راجلي، قال لها نعم. قالت له انا راني درت واحد الكسيده. قال لها ويلي ياك لاباس، ياك ما ضيعتي لي الطوموبيل؟ قالت له لا، الطوموبيل راه ما وقع ليها والو، انا اللي انضريت. ايوا قال لها شنو مطلوب مني؟ قالت له راه دابا حبيبه خصك تجي وتوقف معايا في هذه المحنة وتقيد معايا constat. قال لي انا دابا راني ما مساليش، مشغول في الخدمة، ما عنديش كيفاش ندير، دابا غير شوفي كيفاش تدبري محاينك. ايوا داك مولات الرانج روفير جبدت التليفون ديالها وعيطت للعاشق ديالها اللي شاري لها الرانج روفير. قالت له الو حبيبه، قال لها نعم حبيبه. قالت له انا راني درت واحد الحادثة. قال لها لاباس عليك حبيبه، ما تجيش فيك غير انتيا، اش وقع لك؟ قالت له انا ما وقع ليا والو، ولكن الرانج روفير راه ضاعت كاملة. قال لها يخلف باباها، وهي تقول له خصك تجي يا حبيبه باش توقف معايا في هذه المحنة وتقيد معايا constat. قال لها دابا انا معاك، قطعية انا معاك، قسم المكانة انا معاك. ايوا ما كاملاش جوج دقائق د المكانة وهو يخلط عليها. لقى داك مولات الداسيه هي مراتو، وداك مولات الرانج روفير هي العاشقه ديالو. تحياتي لكم الناس زوينة، خوتي العزاز، ديروا معكم شي j'aime شي commentaire زوين بحالكم. الى عجبتكم الحلقة بارطاجيوها مع الخوت والاصدقاء فضلا وليس امرا، ودائما التشجيع ديالكم راه مهم بزاف بزاف، وتحياتي لكم.